حاجه، قبل ما نبدا، مبروك فوز المنتخب الجزائري اليوم في هذه المقابلة هذه. يعني اول حاجة مبروك ليهم، تم الصعود للدور الثاني، الدور 16. ثاني حاجه، كنت معول نمشي نتفرج في الماتش اليوم في ال terrain، ولكن ما تمكنتش من التذكيره، ما تمكنتش منها. مشيت للقهوه، ما مشيتش للقهوه، مشيت لواحد دار سميتها دار الشباب. دار الشباب داكشي فيها زوين، معلقين الرايات ديال هادو اللي مشاركين كاملين، يعني دايرين داكشي زوين. تفرجت تما تساليت. اش قلت؟ قلت بالك نمشي، ملي سالا الماتش وعرفت منتصروا بواحد، قلت بالك نمشي نشوف الاجواء معاهم، نعيش دوك الاجواء مع الجزائريين، زعما الا خارجين من ال terrain. فعلا مشيت، لقيت الجماهير يلا بدات كتخرج. اللي صدمني بزاف هو الجماهير كيفاش خالقه الحدث بعضياتهم، يعني الجزائري والتونسي والمغربي، وكيفاش غاديين خالقين دوك الاجواء، كيفاش الجزائريين كيهضروا مع الناس تما بديك البساطه، شعبيين، الضحك، زعما يعني يا سلام وحق الله العظيم. وشت مغاربة حتى هما كيفاش خالقين الحدث مع الجزائريين، وكيفاش دوك البياع والشرايه تما ديال التونيات كيبيعوا وكيشريو، كيمشي مغربي كيسول على العلم الجزائري شحال، وتا هو كيشري وكيهزو، وزعما خالقين واحد الحدث. الصراحة والله الا داكشي زوين، عجبني انايا. نتوما كتشوفوا الفيديوهات راني مصورهم، زعما داكشي تلقائي، داكشي زوين، يعني ما كاين لا هادي لا هادي، ما كاين لا زعما شي حد يضيق شي حد ولا شي واحد ينهار، لا بالعكس، المغاربة جالسين بحال هكا كيتسناو الجماهير الجزائرية تجي وكيخلقوا معاهم ويضحكوا معاهم، والجماهير الجزائرية حتى هما ضحوكيين حتى هما. سبحان الله العظيم، ديك التلقائية ديك بحال قلتي شي مراكشي. الصراحة انا الجزائريين شفتهم اليوم بواحد الكثافه، زعما والله الا دايرين بحال المراكشين حتى هما، الضحك والنشاط، ويجبدوا يضحك معاك، ينشط معاك، ماشي من داك النوع. الصراحة تحياتي للجماهير كامل، لا الجماهير الجزائرية ولا المغربية ولا حتى التونسيه، لان بان لي الجماهير التونسية حتى هما كاينين تما، حتى هما كيخلقوا الحدث. يعني الصراحة داك الشيء والله تزوين بكل صراحه. وتميت غادي وكنصور في الدراري ونخلق معاهم الحدث في الطريق وغاديين. هذه هي الرياضه. الرياضة كتخلق واحد الجو زوين، كتخلق واحد النمط زوين، كتخلينا من هذيك قيل وقال وداك الشيء. زعما الصراحة تحياتي ليهم كاملين، والله الا خلقوا الحدث وداك الشيء زوين وناشطين وضاحكين. تحياتي.